خلال كل فترة خدمته تعرض بهاء الله ملك الأبدية للعديد من المعاناة والسجن والنفي والتعذيب والاضطهادات. ذروة معاناته كانت سجنه في مدينة السجن عكا. تم إرسال بهاء الله مع عائلته وأقرب أتباعه إلى هذا السجن في عام 1868، وعاش بقية حياته في هذا المكان. كانت السلطات العثمانية في ذلك الوقت تعارض بهاء الله وقضيته بشدة، حتى أكثر من رجال الدين والملكية الفارسية. أمر الملك عبد العزيز بنفيه عدة مرات داخل الإمبراطورية العثمانية. تم إرساله إلى بغداد والقسطنطينية وأدرنة، وأخيرا إلى مدينة السجن عكا. كانت الظروف في تلك المدينة قاسية بشكل خاص. كان الهواء كريها، كان السجن مأهولا بأسوأ أنواع المجرمين مثل المحرضين السياسيين والقتلة واللصوص، وكان سكان السجن والحراس متعصبين بشدة ضد الشعب الفارسي. فوق ذلك أجبرت السلطات عددا من أتباع ميرزا يحيى الذين كانوا ناقضي العهد على الانضمام إليهم في هذا النفي. كانت هذه المجموعة من الناس أكثر معارضة لبهاء الله، وكانوا باستمرار يتآمرون ضده وضد أتباعه. على سبيل المثال، كانوا يراقبون من مدخل السجن وينبهون الحراس عندما يقترب الحجاج البهائيون من المكان. واحدة من أكثر اللحظات تطرفا للعائلة المقدسة في هذا المكان كانت استشهاد ميرزا مهدي الذي سقط من سقف السجن عندما كان يصلي. لقد قدم حياته لأبيه حتى يسمح من تلك اللحظة فصاعدا للحجاج البهائيين بالوصول إلى حضرته. خلال نفيهم في عكا مات العديد من السجناء بسبب الأمراض المعدية ومشاكل صحية أخرى ناجمة عن الظروف القاسية للسجن. ومن اللحظات المهمة جدا في هذا السجن كانت اللحظة التي اختار فيها بهاء الله بديع ليكون رسوله لتسليم الرسالة إلى ناصر الدين شاه، وبعد ذلك استشهد في سبيل ربه. خلال هذا السجن أعلن بهاء الله رسالته لجميع ملوك العالم والبابا الكاثوليكي بيوس التاسع، ومن بين هؤلاء الشخصيات الملكة فيكتوريا من بريطانيا، نابليون الثالث من فرنسا، القيصر فيلهلم من بروسيا، والقيصر الروسي وآخرون. ولملوك العالم قال مجتمعا: اتركوا أيها الملوك على الأرض سلطانكم، لأن الملك لله وحده. إذا تجاوزت فسوف تحاسب على ذلك من قبلي العليم. إلى نابليون الثالث قال: بسبب ما فعلته سوف يلقى بمملكتك في الفوضى، وسوف يخرج إمبراطوريتك من يديك، لأنك انحرفت عن الله عندما جاء إليك في مجده. ويا ملك باريس، قل للكاهن أن لا يدق الأجراس بعد الآن. والله لقد ظهر الجرس الأعظم في شكل من هو الاسم الأعظم. إلى الملكة فيكتوريا قال: يا ملكة لندن، أميلي أذنك إلى صوت ربك. لقد سمعنا الكلمة التي نطقت بها استجابة لطلب خادمك الذي نقل رسالتنا إليك، لذلك قد نفخنا عليك نفحة من النعمة. إلى سلطان الإمبراطورية العثمانية خاطبه بهذه الكلمات: استمع أيها الملك، كنت رجلا مثل الآخرين نائما على فراشي، وإذا بنسمات العلي تمر بي وتعلمني علم كل ما كان. هذا الأمر ليس مني بل من واحد قدير وعليم، وبسبب ظلمكم أصبحت الأراضي خرابا وقلوب المخلصين تعاني بشدة. نراك تفرح بما تملكه بينما العالم يبكي على قسوتك، كما كشف عن بعض ألواحه الأكثر أهمية مثل لوح النار، الدعاء الطويل للشفاء، كتابه الأقدس، والألواح التي كشفها بعد ذلك. قرب نهاية حياته سمح له بالانتقال إلى قصر في بهجي بالقرب من السجن، حيث استقبل أول زائر غربي له إدوارد غرانفيل براون، وهي المناسبة التي خلدت قوله الشهير: لقد جئت لترى سجينا ومنفيا. نحن نرغب في خير العالم وسعادة الأمم، ومع ذلك يعتبروننا مثيرين للفتنة والاضطراب، مستحقين للسجن والنفي. أن تتحد جميع الأمم في الإيمان ويصبح جميع البشر كإخوة، وأن تتعزز روابط المحبة والوحدة بين أبناء البشر، وأن تتوقف تنوع الأديان وتلغى الفروقات العرقية. ما الضرر في ذلك؟ ومع ذلك سيكون الأمر كذلك. هذه النزاعات العقيمة، هذه الحروب المدمرة ستزول وستأتي السلام الأعظم. ألا تحتاجون في أوروبا إلى هذا أيضا؟ لا يفتخر الإنسان بأنه يحب وطنه، بل ليفتخر بأنه يحب نوعه. توفي بعد حياة من المعاناة في سبيل الله ولإعادة إحياء الروح الإنسانية في بهجي في عام 1892، ودفنت رفاته هناك. هذا هو أقدس مكان على وجه الأرض للبهائيين حول